المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نستأنف بإذن الله عز وجل المجلس الثاني من مجالس إقراء المختصرات الفقهية في المذاهب الأربعة في كتاب كنز الدقائق. نبدأ بكتاب الدعوة. نعم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله. كتاب الدعوة. إذا ترك ترك والمدعى عليه بخلاف، ولا تصح الدعوة حتى يذكر شيئا علم جنسه وقدره، فإن كان عينا في يد المدعى عليه كلف إحضارها ليشير إليها بالدعوة، وكذا في الشهادة والاستحلال. فإن تعذر ذكر قيمتها، وإن ادعى عقارا ذكر حدوده وكفت ثلاثة وأسماء أصحابها. ولا بد من ذكر الجد إن لم يكن مشهورا وأنه في يده، ولا تثبت اليد في العقار بتصادقهما بل ببينة أو علم قاضي، بخلاف المقول أنه يطالبه به، وإن كان دينا ذكر وصفه أنه يطالبه به. فإن صحت الدعوة سأل المدعى عليها عنها، فإن أقر أو أنكر فبرهن المدعى عليه فبرهن المدعي قضى عليه، وإلا حلف بطلبه. ولا ترد يمين على مدعي، ولا بينة لذي اليد في الملك المطلق، وبينة الخارج أحق. وقضى له إنك مرة لا أحلف أو سكت، وعرض اليمين ثلاثا نبلا. ولا يستحلف في نكاح ورجعة وفيء واستناد ورق ونسب ولا في حد ولعان. قال القاضي إمام فخر الدين القاضي خان رحمه الله الفتوى على أنه يستحلف المنكر في الأشياء الستة، ويستحلف السرقة فإنك لا ضامن ولم يقطع، والزوج إذا ادعت المرأة طلاقا قبل الوطء فإنك لا ضامن نصف المهر، وجاحد القول فإنك لفي النفس حبس حتى يقر أو يحلف، وفيما دونه يقتص. ولو قال المدعي له لي بينة حاضرة ضرب اليمين لم يستحلف، وقيل لخصمه أعطيه كفيلا بنفسك 3 أيام، فإن أبى لازمه حيث صار، ولو غريبا لازمه قدر مجلس القاضي. واليمين بالله تعالى لا بطلاق وعتاق إلا إذا نحى الخصم، وتغلظ بذكر أوصافه تعالى لا بزمان ومكان. ويستحلف اليهودي بالله الذي أنزل التوراة على موسى، والنصراني بالله الذي أنزل الإنجيل على عيسى، والمجوسي بالله الذي خلق النار، والوثني بالله ولا يحلفون في بيوت عباداتهم. ويحلف على الحاصل أي بالله ما بينهم بيع قائم ونكاح قائم، وما يجب عليه ترده، وما هي بيع منك الآن في دعوى البيع والنكاح والقصر والطلاق. وإن ادعى شفعة بالجوار أو نفقة المكتوتة والمشتري والزوج لا يراها يحلف على السبب. وعلى العلم لو ورث عبدا فادعاه آخر، وعلى البتات لو وهب له أو اشتراه، ولو افتدى المنكر يمينه أو صالحه منها على شيء صح ولم يحلف بعده. باب التحالف. اختلف في قدر الثمن والمبيع، قضي لمن برهن، وإن برهن فلنثبت زيادة، وإن عجز ولم يرضي بدعوى أحدهما تحالف، وبدأ بيمين المشتري، وفسق القاضي بطلب أحدهما، وإن نكل لزمه دعوى الآخر. وإن اختلف في الأجل أو في شرط الخيار أو في قبض بعض الثمن أو بعد هلاك المبيع أو بعضها أو في بدل الكتابة أو في رأس المال بعد إقالة السلم لم يتحالفوا، والقول المنكر مع يمين. ولو اختلف في مقدار الثمن بعد الخيار تحالف. ولو اختلف في المهر قضي لمن برهن، فإن برهن فللمرأة، وإن عجز تحالف ولم يفسخ النكاح بل يحكم مهر المثل، فقضي بقوله لو كان كما قال أو أقل، وبقولها لو كان كما قالت أو أكثر، وبينه لو بينهما. ولو اختلف الرجال قبل الاستيفاء تحالفه وبعده لا، والقول المستأجر وبعض معتبر بالكل، وفي بدل الكتابة حلف العبد. وإن اختلف زوجان في متاع البيت فالقول لكل منهما فيما صلح له، وله فيما صلح لهما، فإن مات أحدهما فللحي ولو أحدهما مملوكا فللحر في الحياة وللحي في الموت. فصل فيما تندفع به الخصومة. قال المدعى عليه هذا الشيء دعانيه أو أجرنيه أو عارنيه فلان الغائب أو رهنه أو صدقه منه وبرهن عليه دفعت خصومة المدعى. وإن قال المدعى عليه دفعت خصومة المدعي. نعم. وإن قال المدعى عليه ابتعته من الغير، وقال المدعي فسقته أو سرقته أو سرق منه، أو وقال ذو اليد أو دعانيه فلان وبرهن عليه لا. وإن قال المدعى ابتعته من فلان أو وقال ذو اليد أو دعانيه فلان ذلك سقطت الخصومة. باب ما يدعيه رجلان برهن على ما في يد آخر قضي له على نكاح امرأة سقطت، وهي لمن صدقته أو سبقت بينته على الشراء منه لكل نصفه ببدله إن شاء، وبإباء أحدهما بعد القضاء لم يأخذ الآخر كله، وإن أرخ فللسابق وإلا فلذي القبض. والشراء حق من الهبة، والشراء والمهر سواء، والرهن حق من الهبة، ولو برهن الخارجين على الملك والتاريخ أو على الشراء من واحد فالأسبق أحق، وعلى الشراء من آخر وذكر تاريخا للسواء، ولو برهن الخارج على ملك مؤرخ وتاريخ ذي اليد أسبق، أو برهن على النتاج أو سبب ملك لا يتكرر، أو الخارج على الملك على الملك وذو اليد على الشراء منه فذو اليد أحق منه، ولو برهن كله على الشراء من الآخر ولا تاريخ سقط، وتترك الدار في يد اليد، ولا يرجح بزيادة عدد الشهود. دار في يد آخر ادعى رجل نصفها وآخر كلها وبرهن فالأول ربعها والباقي الآخر، ولو كانت في يدهما فللثاني، ولو برهن عن إنتاج دابة ورخى قضي لمن وافق سنها تاريخها،
تاريخه. وإن أشكل ذلك فلهم، ولو برهن أحد الخارجين على القصر والآخر الوديعة استويا. والراكب واللابس حق من آخر اللجام والكم، وصاحب الحمل والجذوع والاتصال حق من الغير، ثوب في يده وطرفه في يد آخر. نصف صبي يعبر عن نفسه فقال أنا حر فالقول له، وإن قال أنا عبد فلان أو لا يعبر عن نفسه فهو عبد لمن في يده 10 رعيات من في دار في يده، وبيت في يد آخر، فالساحة نصفان. ادعى كل أرضا أنها في يده ولبن أحدهما فيها أو بنى أو حفر، فهي في يده كما لو برهن أنها في يده. باب دعوى النسب. ولدت مبيعة لأقل من 6 أشهر منذ بيعت فادعاه البائع فهو ابنه، وهي أم ولده، ويفسخ البيع ويرد الثمن وإن ادعاه المشتري معه أو بعده، وكذا إن ماتت الأم بخلاف موت الولد، وعتقهما كموتهما. ولدت أكثر من 6 أشهر ردت الدعوة البائع إلا أن يصدق المشتري. ومن ادعى نسب أحد الكونين ثبت نسبهما منه، وإن باع أحدهما واعتق المشتري بطل عتق المشتري. صبي عند رجل فقال هو ابن فلان ثم قال هو ابني لم يكن ابنه، وإن جحد أن يكون ابنه، ولو كان في يد مسلم ونصراني فقال نصراني ابني فقال مسلم عبدي فهو حر ابن النصراني. وإن كان صبي في يد زوجين فزعم أنه ابن من غيره وزعمت أنه ابنها من غيره فابنهما ولدت اشتراته فاستحقت غرم الأب قيمة الولد وهو حر، فإن مات الولد لم يضمن الأب قيمته وإن ترك مالا، لو قتل الولد غرم الأب قيمته ويرجع بالثمن وقيمته على بائع لا بالعقد. كتاب الإقرار هو يخبر عن ثبوت حق للغير على نفسه إذا أقر حر مكلف بحق صح ولو مجهول كشيء وحق ويجبر على بيانه ويبين ما له قيمة. والقول للمقر مع يمينه إن ادعى المقر له أكثر منه وفي مال لم يصدق في أقل من درهم، ومال عظيم نصاب، وأموال حرام 3 نصب، ودراهم كثيرة 10، ودراهم 3، وكذا درهما وكذا كذا 11، وكذا 21، ولو ثلث بالواو تزاد 100، ولو ربع زيد 1000 علي أو قبلي إقرار بدين عندي معي في البيت في صندوق في كيس أمانة. قال لي عليك 1000، فقال أتزنه أو انتقده أو أجلني به أو قضيتك أو أحلتك به فهو إقرار. وبلا كناية إلا وإن أقر بدين مؤجل وادعى المقر له أنه حال لزمه حالا أو حدث المقر له على الأجل. علي 100 ودرهم فهي دراهم. 100 وثوب يفسد الماء، وكذا 100 وثوبان بخلاف 103 أثواب. أقر بتمر في قوصرة لزمان، وبدابة في الصبر لزمته الدابة فقط، بخاتم له الحلقة والفص، وبسيف له النصر والجفن والحمائم، وبحجلة له العيدان والكسور، وبثوب في منديل أو في ثوب لزمان، وبثوب في 10 له ثوب، ب5 في 5، وعلى الضرب 15 إن عنا معه. له علي من درهم إلى 10، وما بين درهم إلى 10 لها 9، من دار ما بين هذا الحائط إلى هذا الحائط، فهما بينهما الخط. وصح الإقرار بالحمل وللحمل إن بين سببا صالحا وإلا لا، وإن أقر بشرط الخيار لزمه المال وبطل الشرط. بل الاستثناء وما في معناه، صح استثناء بعض ما أقر به متصل ولزمه الباقي الاستثناء الكل. وصح استثناء الكيلي والوزير من الدراهم والغريمة، ولو وصل بإقراره إن شاء الله بطل إقراره. واستثنى البناء من الدار فهم للمقر له، وإن قال بناؤها لي وعلى العرصة لك فكما قال. ولو قال علي 1000 من ثمن عبد لم أقبضه، فإن عين العبد وسلمه إليه لزمه 1000 وإلا لا، ولم يعين لزمه 1000 كقوله من ثمن خمر أو خنزير. ولو قال من ثمن متاع أو أقراض وهي زروف أو نبهرجة لزمه الجهاد بخلاف الأصل والوديعة. لو قال المقر له علي 1000 درهم إلا أنه ينقص كذا متصلا صدق وإلا لا. ومن أقر بغصب ثوب وجاء بمعين صدق، وإن قال أخذت منك 1000 وديعة وهلك، وقال أخذتها غصبا فهو ضامن، وقال أعطيتنيها وديعة، وقال بسطتنيها لا، وإن قال هذا كان وديعة لي عندك فأخذته فقال هو لي أخذه. وإن قال أجرت معي أو ثاب هذا فلانا فركبها ولبسه فرد له فالقول المقر. ولو قال هذا 1000 وديعة فلان لا بل وديعة لفلان فال1000 للأول وعلى المقر مثله للثاني. باب إقرار المريض دين الصحة وما لزمه في مرض بسبب معروف قدم على ما أقر به في مرضه وأخر يدفع عنه. وإن أقر المريض لوارثه بطل إلا أن يصدق البقية. وإن أقر الأجنبي صح وإن أحاط بمريض. وإن أقر الأجنبي ثم أقر ببنوته ثبت نسبه بطل إقرار. وإن أقر الأجنبية ثم نكحها صح بخلاف الهبة والوصية. وإن أقر لمن طلق 3 فيه فلها الأقل من الإرث والدين. وإن أقر بغلام مجهول يولد مثله لمثله أنه ابنه وصدقه الغلام ثبت نسبه ولو مريضا يشارك الأرث. وصح إقراره بالولد والوالدين والزوجة والمولى، وإقرارهما بالوالدين والزوج والمولى. وبالولد إن شهدت قابلة أو صدقها زوجها ولا بد من تصديقها ولا. وصح التصديق بعد موت المقر له، بعد موت المقر لا تصديق الزوج بعد موتها. وإن أقر بنسب نحو الأخ والعم لم يثبت فإن لم يكن له وارث من غيره قريب أو بعيد وارثه. وإن كان له مات أبوه فأقر بأخ شركه في الإرث ولم يثبت نسبه وان ترك ابنين وله على آخر 100 فأقر أحدهما بقبض أبيه 50 فلا شيء المقر والآخر 50.
كتاب الصلح هو عقد يرفع النزاع وجائز بخلاف سكوت وانكار، فان وقع المال بمال اذا كان اعتبر بيعا فثبت فيه الشفعه، والرد بالعيب وخلال الرؤيه والشك، وتفسده جهاله البدل لا جهاله المصالح عنه، وان استحق بعض المصالح عنه او كله رجع المدعى عليه بحصه ذلك من العوض كله، ولو استحق المصالح عليه او بعضه رجع بكل المصالح عنه او ببعضه، وان اوقع عن مال بمنفعه يعتبر اجاره فيشترط التوقيت ويبطل بموت احدهما. والصلح عن سكوت او انكار فداء لليمين في حق المنكر ومعارضه في حق المدعى، فلا شفعة ان صالح عن دار بهما، وتجب لو صالح على دار بهما، ولو استحق المتنازع فيه رجع المدعى بالخصومه المدعي بالخصومه ورد البدل، ولو بعضه فبقدره، ولو استحق المصالح عليه وبعضه رجع الى الدعوى في كله او بعضه، وهلك ولو صلح تقسم كاستحقاقيه في الفصلين. فصل في اقسام الصلح. الصلح جائز من دعوى المال والمنفعه والجنايه بخلاف الحج، ومن النكاح والرقيق، وكان خلعا وعتقا على مال، وان قتل عبد ماذون رجلا عمدا لم يجز صلحه عن نفسه، وان قتل عبد له رجلا عمدا فصلحه عنه جاز، ولو صح عن المقصود المتلف بما زاد على قيمته وعلى عرض صح، ولو اعتق موسم عبدا مشركا فصلحه الشريك على اكثر من نصف قيمته له، ومن وكل رجلا بالصلح عنه فصلح لم يلزم الوكيل ما صلح عليه ما لم يطلب، بل يلزم الموكل، وان صلح عنه بلا امر صح ان ضمن المال او اضافه الى ماله او قال عليه 1000 وسلم، والا توقف فان اجازه المدعى عليه جاز، والا بطل. باب الصلح في الدين. الصلح عما استحق بعقد المدينه اخذ لبعض حقه واسقاط للباقي لا معوضه، فلو صلح عن 1000 على نصفه او على 1000 مؤجل جاز، وعلى دنانير مؤجله او عن 1000 مؤجل او سود على نصف الحال او بيد لا، ومن له على اخر 1000 فقال ادي غدا نصفه على انك بريء من الفضل ففعل فبرئ والا لا، ومن قال الاخر لا اقتلك بما لك حتى تؤخره عني او تحط ففعل صح عليه. فصل في الدين المشترك. دين بينهما صلح احدهما عن نصيبه على ثوب من شريكه ان يتبع المديون بنصفه او ياخذ نصف الثوب من شريكه الا ان يضمن ربع الدين، ولو قبض نصيبه شريكه فيه ورجع والبقى على الدين، ولو شرب نصيب شيئا ضمنه ربع الدين، وبطل صلح احد ربعي سلم من نصيبه على ما دفع، وان اخرجت الورثه احدهما عن عرض او عقار بمال او عن ذهب بفضه وبالعكس صح قل او كثر، وعن نقلين وغنيمه باحد النقلين لا ما لم يكن المعطى اكثر من حظه منه، ولو في ترك تدين على الناس فاخرجوه ليكون الدين لهم بطل، وان شرط ان يبرأ الغرماء منه صح، ولو على الميت دين محيط بطل الصلح والقسم. كتاب المضاربه. هي شبكه بمال من جانب وعمل من جانب، والمضارب امين وبالتصرف وكيل وبالربح شريك وبالفساد اجير، وبالخلاف غاصب والشراط كل ربح له مستخدم وبالشراطين رب المال مستقطع، وانما تصح بما تصح به الشركه ويكون الربح بينهما مشاعا، وان شرط لاحدهما زياده 10 فله اجر مثله ولا يجاوز عن المشروط، وكل شرط يوجب جهاله الربح يفسدها والا لا، ويبطل الشرط كشرط الوضيعه على المضارب ويدفع المال الى المضارب، ويبيع بنقد ما شاء ويشتري ويوكل ويسافر ويوضع ولا يزوج عبدا ولا امه، ولا يضرب الا باذن او باعمل براي او باعمل براي، ولم يتعدى عما عينه من بلد وسلعه ووقت ومعامل كما في الشركه، ولم يشتري من يعتق على المالك او عليه ان ظهر ربح وضمن انفعه فلم يظهر ربح صح، فان ظهر عتق حقه ولم يضمن لرب المال وسعى المعتق في قيمه نصيب رب المال معه 1000 بالنصف فاشترى به امه قيمتها 1000 فولدت ولدا نشوء فادعاه مسرا فبلغت قيمته 1500 سعى لرب المال في 1000 وربعه او اعتقه فان قبض 1000 ضمن المدعى نصف قيمتها. باب المضارب يضارب، فان ضرب المضارب بلا اذن لم يضمن ما لم يعمل الثاني، فان دفع باذن بالثلث وقيل له ما رزق الله بيننا نصفان فللمالك النصف والاول السدس وللثاني الثلث، ولو قيل له ما رزقك الله بيننا نصفان فللثاني ثلثه والباقي بين المالك والاول نصفان، ولو قيل له ما ربحت بيننا نصفان ودفع بالنصف فللثاني النصف واستولى فيما بقي، ولو قيل له ما رزق الله فلي نصفه او ما كان من فضل فبيننا نصفان فدفع بالنصف للمالك النصف وللثاني النصف ولا شيء الاول ولو شرط للثاني ثلثين ضمن الاول للثاني سدسا، وان شرط للمالك ثلثه ولعبده ثلثه على ان يعمل معه ولنفسه ثلثه صح، وتبطل بموت احدهما وبلحوق المالك مبتدا، وان عزل بعزله ان علم، وان علم المانع عروض باعها ثم لا يتصرف في ثمنها، ولو افترق وفي المال ديون وربح اجبر على اقتضاء الدين، والا لا يلزمه الاقتضاء ويوكل المالك عليه، والسمسار يجبر على التقاضي، وما هلك من مال المضاربه فمن الربح فان زاد الهالك على الربح لم يضمن المضاربه، وان قسم الربح وبقيت المضاربه ثم هلك المال او بعضه تراد الربح لياخذ المالك راس ماله وما فضل فهو بينهما، وان نقص لم يضمن المضاربه، وان قسم الربح وفسخت ثم عقدها فهلك المال لم يتراد الربح الاول. فصل فيما يفعله المضارب. لا تفسد المضارب ودفع المال الى المالك بضاعته، فان سافر فطعامه وشرابه وسكنه وركوبه فان المضارب، وان عمل في النصف فنفقته في مالك الدواب، فان ربح اخذ المال ما انفق من اخذ المالك ما انفق من راس المال، فان باع المتاع مرباحه حسب ما انفق على المتاع لا على نفسه، ولو قصره او حمله بمال
ماله، وقيل له اعمل برأيك فهو متطوع فيما انفق، وان صبغه احمر فهو شريك فيما زاد الصبغ فيه، ولا يضمن. معه 1000 بالنصف فاشترى به بزا وباعه ب2000 واشترى به عبدا فضاع غنم 1000 والمالك 1000 وربع العبد للمضارب وبقيه على المضاربه، والأقص المال 2500 وربعه على 2000. وأن اشترى من المالك ب1000 عبدا اشتراه بنصفه ورابح بنصفه، من معه 1000 بالنصف فاشترى به عبدا قيمته 2000 فقتل رجلا خطف 3/4 الفداء على الملك والربع على المضارب، والعبد يخدم المالك 3 أيام والمضارب يوما، معه 1000 فاشترى به عبدا وهلك الثمن قبل النقد دفع المالك 1000 آخر ثم ورأس المال جميع ما دفع، معه 2000 فقال دفعت إلي 1000 وربحت 1000 وقال المالك دفعت 2000 فالقول المضارب، معه 1000 فقال هو مضاربة بالنصف وقد ربح 1000 وقال المالك بضاعة فالقول المالك. كتاب الوديعة الإيداع وتسقيط الغير على حفظ المال، والوديعة ما تترك عند الأمين والأمانة فتضمن بالهلاك، وللمودع أن يحفظها بنفسه وبعياله، فإن حفظها بغيره ضمن، وأجد أن يخاف الحرق أو الغرق فيسلمها إلى جده أو فلك آخر، فإن طلبها ربها فحبسها قادرا على تسليمها وخلطها بماله حتى لا تتميز ضمنها، وإن اختلط بلا فعله اشترك ولو انفق بعضها فردنا مثله فخلط بالباقي ضمن الكل، وإن تعدى فيها ثم أزال التعدي زال الضمان بخلاف المستعير والمستاجر وإقراره بعد جحوده، ولا أن يسير عند عدم النهي والخوف، ولو دعا شيئا لم يقع المودع إلى أحدهما حظه حتى يحضر الآخر، وإن أودع رجل عند الرجلين مما يقسم اقتسمه وحفظ كل نصفه، ولو دفع الآخر ضمن بخلاف ما لا يقسم، ولو قال له لا تدفع إلى عيالك أو احفظ في هذا البيت فدفع إلى من لا بد له منه أو حفظها في بيت آخر من دار لم يضمن، وإن كان له منه بد أو حفظها في دار أخرى ضمن، ومودع الغاصب ضامن. لا مودع المودع معه 1000 ادعى رجلان كل أنه له أو ادعاه إياه فأنكر فنكل لهما فال1000 له وعليه 1000 آخر بينهما. كتاب العالية هي تملك المنفعة بلا عوض وتصحب، أعرتك وأطعمتك أرضي ومنحتك ثوبي وحملتك على دابتي وأخذتك عبدي، وداري لك سكنى وداري لك عمرة سكنى، ويرجع المعير متى شاء ولو هلكت بلا تعد لم يضمن، ولا تؤجر ولا ترهن كالودع فإن أجرها فعطب الضمن، ويعير ما لا يختلف المستعمل فلو قيدها بلفظ منفعة أو بهما ولا يجاوز عما سماه وإن أطلق له أن ينتفع أي نوع في أي وقت شاء. وعارية الثمنين والمكيل والموزون والمعدود قرض، وإن عار أرضا البناء والقص صح وله أن يرجع ويكلف قلعهما، ولا يضمن ما نقص إن لم يوقت، وإن وقت ورجع قبله ضمن ما نقص بالقلع، وإن عارها ليسعها لا تؤخذ حتى يحصل وقت أو لا. ومؤنة الرد على المستعير والمودع والمؤجر والغاصب والمتهم، وإن رد المستعير الدابة إلى الصبر ملكها أو العبد إلى دار الملك برئ، بخلاف المقصود الوديعة رد المستعير الدابة مع عبدها أو أجيره مشاهرة أو مع عبد رب الدابة أو أجيره برئ، بخلاف الأجنبي وأكتب المعار أنك أطعمتني أفضل. كتاب الهبة هي تملك العين بالعوض وتصح بإجامك وهبت ونحلت وأطعمتك هذا الطعام وجعلته لك وأعمرتك هذا الشيء وحملتك على هذه الدابة لو يمكن الهبة وكسوتك هذا الثوب وذلك لك هبة تسكنها لا هبة سكنة أو سكنة هبة، وقبول وقبض في المجلس لا إذنه وبعده به، فيه محوز مقسوم ومشاع لا يقسم، لا فيما يقسم فإن قسمه وسلمه صح، وإن وهب دقيقا في بض لا، وإن طحن وسلم وكذا الدهن في السمسم والسمن في اللبن، وملك بلا قبض جديد لو في يد وهب له، وهبة الأب لطفله تتم بالعقل، وإن وهب له أجنبي تتم بقبض وليه وأمه وأجنبي لو في حجرهما وبقبضه إن عقل، ولو وهب اثنان دارا لواحد صح لا عكس، وصح تصدق عشرة وهبتها لفقرين لا لغنيين. باب الرجوع في الهبة صح الرجوع فيها ومنع الرجوع دمع خزقه، فالدال الزيادة المتصلة كالغرس والبناء والسم، والميم موت أحد العاقدين، والعين العوض فإن قال خذه عوض خزقة هذه رموز عندهم، رموز للاختصار، هذه في الشرح لما ترجع لأي شرح ستجد شرح هذه الكلمة ماذا تعني. نعم هي مشروحة عندي في الحاشية لكن ما عندي وقت أعلق عليها. نعم. والعين العوض فإن قال خذه عوض هبتك أو بدلها أو بمقابلتها فقبضها الوهاب سقط الرجوع، وصح من الأدبين استحق نصف الهبة رجع بنصف العوض وبعكسه لا حتى يرد ما بقي، ولو عوض النصف رجع بما لم يعوض، والخاء خروج الهبة من ملك وهب له، وببيع نصفها رجع بالنصف كعدم بيع شيء، والزائن الزوجية فلو وهب ثم نكح رجع وبالعكس له، والخاف القرار فلو وهب للذي في رحم المحرم منه لا يرجع فيه، والهاء الهلاك فلو ادعاه صدق، وإنما يصح الرجوع بطردهما أو بحكم الحاكم، فإن تلفت الموهوب واستحقها مستحق وضمن الموهوب له لم يرجع على الوهب بمضمن. والهبة بشرط العوض هبة ابتداء فيشترط التقابض في العوضين وتبطل بالشيوع، بيع انتهاء فترد بالعيب وخير الرؤيا وتؤخذ بالشفعة. فصل في أحكام الهبة بالشرط والاستثناء، من وهب أمة لا إلا حملها أو على أن يردها عليها أو يعتقها أو يستولدها أو دارا على أن يرد عليه شيئا منها أو يعوضه شيئا منها صحت الهبة وبطل الاستثناء والشرط، كما قال المديوني إذا جاء غد فهو لك أو أنت منه بريء، أو إن أديت إلي نصفا فلك نصفا وأنت بريء من نصف الباقي فهو باطل. العمرة والأخرى صح العمرة للمعمر حال حياته ولورثته بعد أن يجعل داره له عمرة، فإذا مات ترد عليه
لا، الرقبة أي إن مت قبلك فهو لك. أحكام الصدقة والصدقة فالهبة لا تصح إلا بالقبض ولا في مشاع يحتمل القسمة ولا رجوع فيها. كتاب الإجارة هي بيع منفعة معلومة بأجر معلوم، وما صح ثمن صح أجرة، والمنفعة تعلم ببيان المدة كالسكن والزراعة، فتصح على مدة معلومة أي مدة كانت لم توجد في الأوقاف على 3 سنين، وبالتسمية كالاستئجار على صبغ الثوب وخياطته، أو بالإشارة كالاستئجار على نقل هذا الطعام إلى كذا. والأجرة لا تملك بالعقد بل بالتعجيل أو بشرطه أو بالاستيفاء أو بالتمكن منه. فإن غصب منه سقط الأجر، ولرب الدار والأرض طلب الأجر كل يوم، وللجمال كل مرحلة من القصار والخياط بعد الفراغ من عمل، والخباز بعد إخراج الخبز من التنور فإن أخرجه فاحترق له الأجر ولا ضمان، وللطباخ بعد الغرف، ولللبان بعد الإقامة، ومن عمله أثر في العين كالصباغ والقصار يحبسهما للأجر، فإن حبس فضاع فلا ضمان ولا أجر، ومن لا أثر لعمله كالحمال والملاح لا يحبس للأجر، ولا يستعمل غيره إن شرط عمله بنفسه، وإن أنطق فله أن يستأجر غيره، وإن استأجر ويجيء بعياله ومات بعضهم فجاء بمن بقي فله أجر بحساب، ولا أجر لحامل الكتاب للجواب والحامل الطعام إن رده للموت. باب ما يجوز من الإجارة وما يكون خلافا فيها. صح إجارة الدور والحوانيت بلا بيان ما يعمل فيها، ولا هو أن يعمل كل شيء إلا أن يسكن حدادا أو قصانا أو طحانا، والأرض الزراع بين ما يزرع فيها أو قال على أن يزرع ما شاء، وللبناء والرسم المدة المدة قلعهما وسلمها فارغة، إلا أن يغرم المؤجر قيمتها مقلوعة يتملكها أو يرضى بتركه، فيكون البناء والشجر هذا والأرض هذا، والرطبة كالشجر والزرع يترك بأجل المثل إلى أن يدرك، والدابة كالركوب والحمل، والثوب لللبس فإن ألتقى أركب وألبس مشاوى قيد براكب ملابس فقال فأضمن، ومثله ما يختلف في المستعمل، وما لا يختلف به بطل تقليده، كما لو شرط سكن واحدا له أن يسكن غيره، وإن سمى نوعا وقدرا ككل بر له حمل مثله وأخف لا أضرة منه، وإن عطبت بالإضافة ضمن النصف وبزيادة على الحمل المسمى ما زاد، وبالضرب والكبح ونزع السرج والإيكاف أو الإسراج بما لا يسرج بمثله، وسلوك طريق غير ما عينه وتفاوته وحمله في البحر الكل، وإن بلغ فله الأجر، وبزرع رطبة وأذن بالبر ما نقص ولا أجر، وبخياطة قباء وأمر بقميص قيمة ثوبه وله أخذ القباء، ودفع أجر مثل. باب الإجارة الفاسدة يفسد الإجارة الشرط وله أجر مثله، ولا يجاوز به المسمى، فإن أجر دارا كل شهر بدرهم صح في شهر فقط إلا أن يسمي الكل، وكل شهر سكن في أول ساعة منه صح فيه، وإن استأجر سنة صح وإن لم يسمي أجر كل شهر. وابتداء المدة وقت العقد، فإن كان حين يهل تعتبر الأهلة إلا في الأيام، وصح أخذ أجرة الحمام والحجام لا أجرة حسب التيس، والأذان والحج والإمامة وتعليم القرآن والفقه والفتوى اليوم على جواز الاستئجار تعليم القرآن، ولا يجوز على الغناء والنحو والملاهي، وفسد إجارة المشاع إلا من الشريك، وصح استئجار الضئر بأجرة معلومة وطعامها وكسوتها، ولا يمنع زوجها من وطئها، فإن حملت أو مرضت فسخت عليها إصلاح طعام الصبي، فإن أرضعته بلبن شاة فلا أجر، ولو دفع غزلا لينسكه نصف واستأجره ليحمل طعامه بقفيز منه أو ليخبز له كذا اليوم بدرهم لم يجد، وإن استأجر أرضا على أن يطلبها ويزرعها أو يسقيها ويزرعها صح، فإن شرط أن يثنيها أو يكري أنهارها أو يسلكنها أو يزرعنها بزراعة أرض أخرى لا، كإجارة السكنة بالسكنة استأجر لحمل طعام بينهم فلا أجر له، كراهن استأجر رهنا من المتهم استأجر أرضا لم يذكر أنها يزرعها أو أن يزرع فزرعها فمضى الأجر فله مسمى، وإن استأجر حمارا إلى مكة ولم يسمي ما يحمل فحمل عليه ما يحمل الناس فنفق لم يبلغ وبلغ مكة فله مسمى، وإن تشاح قبل الزرع والحمل نقضت الإجارة دفعا للفساد. باب ضمان الأجير المشترك من يعمل غير واحد ولا يستحق الأجر حتى يعمل كالصغار والقصار والمتاع في يد غير مضمون بالهلاك، وما تلف بعمله كتخريج الثوب من دقه وزلق الحمال وانقطاع الحبل الذي يشد به الحمل وغرق السفينة من مده مضمون ولا يضمن به بني آدم، فإن انكسر دم في الطريق ضمن الحمال قيمته في مكان حمله ولا أجر لها، في موضع انكسر وأجره بحساب، ولا يضمن حجام أو بزاع أو خصاد لم يتعدى الموضع المعتاد، بزاغ بالغين أو بزاغ أو فصاد لم يتعدى الموضع المعتاد، والخاص يستحق الأجر لتسليم نفسه في المدة إن لم يعمل، كمن يستأجر شهرا للخدمة أو لباع غنم ويرمي مما ترك في يده وبعمل، وصح تقدير الأجر تقدير العمل في الثوب نوعا وزمانا في الأول، وفي الدكان والبيت والدابة مسافة وحمل، ولا يسافر بعبد استأجره الخدمة بلا شرط، ولا يأخذ المستأجر من عبد محجور من أجر دفعه لعمل، ولا يضمن غاصب العبد ما أكل من أجر، ولا يجر ربه أخذه، وصح قبض العبد أجره ولو أجل عبده هذا الشهرين شهرا ب4 شهر ب5 صح والأول ب4، ولا اختلف في باقي العبد ومرضه حكم الحال، والقول رب ثوب القميص والقباء والحمرة والصفرة والأجر وعدمه، له فسخ الإجارة، وتفسخ بالعيب وخراب الدار وانقطاع ماء الضيعة والراحة، وتنفسخ بموت أحد العاقلين عقدا نفسه، وإن عقدها لغيره لا كالوكيل والوصي والمتولي في الأخرى، وتفسخ بخيار الشرط والرؤية، وبالعذر وهو عاجز العاقد عن المطيع في الموجب إلى بتحمل ضرر زائد لم يستحق به، كمن يستأجر رجلا ليقلع درسه فسكن رجعه وليطبخ له طعاما ولم يفق اختلعت منه، أو حانوتا ليتجر فيه فأفلس، أو أجره والزمه دين بعيان أو ببيان أو إقرار ولا مال له سواها، أو استأجر دابة
سفر فبدا له منه رأي لا للمكاتب. مسائل متفرقة: ولو أحرق حصائد أرض مستأجرة أو مستعارة فاحترق شيء في أرض غيره لم يضمن. من أقعد خياط أو صباغ في حانوته من يطرح عليه العمل بالنصف صح، وإن استأجر جبلا ليحمل عليه محملا وراكبين إلى مكة صح، وله المحمل المعتاد ورؤيته أحب، ولمقدار زياد فأكل منه رد عوض. وتصح الأجرة وفسخها والمزرعة والمعاملة والمضاربة والوكالة والكفالة والإيصال والوصية والقضاء والإمارة والطلاق والعتق والوقف مضافا، لا البيع وإجازته وفسخه والقسمة والشركة والهبة والنكاح والرجعة والصلح عن مال وضوء الدين. كتاب المكاتبة: الكتابة تحرير المملوك يدا في الحال ورقبة في المال. كاتب مملوكه ولو صغيرا يعقل مال حال مؤجل أو منجم وقبل صح. وكذا إن قال جعلت عليك 1000 تؤديه نجوما أول النجم كذا وآخره كذا، فإن أديته فأنت حر وإلا فقله، فيخرج من هذه دون ملكه وغنم إن وطئ مكاتبته أو جنى عليها أو على ولدها وأتلف مالها. وإن كتبه على خمر أو خنزير أو قيمته أو عين لغيرها أو 100 ليرد سيده وصيفا فسد. فإن أدى الخمر عتق وسعت قيمته ولم تنقص عن المسمى وزيد عليه وصح على حيوان غير موصوف أو كاتب كافر عابده الكافر على خمر وأي أسلم له قيمة الخمر وعتق بقبضها. باب ما يجوز للمكاتب أن يفعله ما لا يجوز للمكاتب: البيع والشراء والسفر، وإن شرط أن لا يخرج من النصر وتزويج أمته وكتابة عبده والولاء له إن أدى بعد عتقه وإلا لسيده، لا التزوج بلا إذن والهبة والتصدق إلا بيسين والتكفير والإقراض وإعتاق عبده ولو بمال وبيع نفسه منه وتزويج عبده. والأب والوصي في رقيق الصغير كالمكاتب، ولا يملك مضارب وشريك شيئا منه. ولو اشترى أباه أو ابنه تكاتب عليه، ولو اشترى أخاه ونحوه أولاد، ولو اشترى لولده معه لم يجز بيعها، وإن وجد له من أمته ولم تكاتب عليه وكسبه له. وإن زوج أمته من عبده فكاتبهما فولدت دخل في كتابته وكسبه لها. مكاتب أو مأذون نكح بإذن حرة بزعمها فولدت فاستحقت فولدها عبد المواطئ أمة بشراء فاستحقت أو بشراء فاسد فردت، فالعقل في المكاتبة. ولو بنكاح أخذ به مذعتق. فصل في كتابة المدبر أم الولد وغيرهما: ولدت مكاتبة من سيدها مضت على كتابتها أو عجزت وهي أم ولده، وإن كتب أم ولدها أو مدبره صح وعتقت مجانا بموته وسعى المدبر في ثلثي قيمته أو كل المدبر بموته فقيرا، وإن دبر مكاتبه صح، فإن عجز بقى مدبرا وإلا سعى في ثلثي قيمته وثلثي البدل بموته معسرا، وإن اعتق مكاتبه وعتق وسقط البدل، وإن كتبه على 2000 مؤجل فصار على نصف حال صح. على نصف حال صح. مات مريض كتب عبده على 2000 إلى سنة وقيمته 1000 ولم تجز الورثة أدى ثلثي البدل حالا والباقي إلى أجله أو رد رقيقا. وإن كتب على 1000 إلى سنة وقيمته 2000 ولم يجيزه أدى ثلثي القيمة حالا أو رد رقيقا. حر كتب عن عبد ب1000 وأدى عتق، فإن قبل العبد فهو مكاتب، وإن كاتب الحاضر والغائب وقبل الحاضر صح وأيهما أدى عتقا. ولا يرجع على صاحبه ولا يؤخذ الغير شيء وقبوله له، وإن كاتبت الأمة عن نفسها وعن ابنين صغيرين لها صح وأي أدى لم يرجع. باب كتابة العبد المشترك: عبد لهما أذن أحدهما لصاحبه أن يكاتب حظه ب1000 ويقبض بدل الكتابة فكاتب، وقبض بعضه فعجل فالمقبوض للقابض. أمة بينهما كاتباها فوطأها أحدهما فولدت فادعاه، ثم وطئ الآخر فولدت فادعاه فعجزت فهي أم ولد للأول، وضمن شريكه نصف قيمتها ونصف عقرها، وضمن شريكه عقرها وقيمة الولد وابنه، وأيضا دفع العقر إلى المكاتبة صح. وإن دبر الثاني وإن لم يطأها فعجزت بطلت تدبيرها أم ولد للأول، وضمن شريكه نصف قيمتها ونصف عقرها والولد الأول. وإن كتبها فحرقها أحدهما موصلا فعجزت ضمن لشريكه نصف قيمتها ورجع به عليها. عبد لهما دبره أحدهما ثم حرره الآخر موصلا للمدبر أن يضمن المعتق نصف قيمته، وإن حرره أحدهما ثم دبر الآخر لا يضمن المعتق. باب موت المكاتب وعجزه وموت المولى: مكاتب عجز عن نجم وله مال سيصل لم يعجزه الحاكم إلى 3 أيام، وإلا عجزه فسخا أو سيده برضاه وعاد إلى أحكام الرق وما في يده لسيده. وإن مات وله مال لم تفسخ وتؤدى كتابته من ماله وحكم بعتقه في آخر حياته. وإن ترك ولدا ولد في كتابته لا وفاء سعى كأبيه على النجوم، فإذا أدى حكم بعتقه وعتق أبيه قبل موته. ولو ترك ولدا مشترا عجل البدل حالا أو رد رقيقا، فإن يشرب ابنه فمات وترك وفاء ورثه ابنه. وكذا لو كان هو ابنه مكاتبين كتابة واحدة، ولو ترك ولدا من حرة ودينا فيه وفاء بمكاتبته فجنى الولد فقضي به على عاقلة الأم لم يكن ذلك قضاء بعجز المكاتب. وإن اختصم موالي الأم والأب في ولائه فقضي به لموالي الأم فهو قضاء بالعجز. فما أدى المكاتب من الصدقات وعجز طاب لسيده. وإن جنى عبد فكتبه سيده جاهلا بها فعجز دفع أو فدى. وكذا إن جنى مكاتب ولم يقضي به فعجز، فإن قضي به عليه في كتابته فعجز فهو دين يبيع فيه. وإن مات السيد لم تنفسخ الكتابة ويؤدي المال إلى ورثته على النجوم. وإن حرروه عتق مجاء حرر بعض لم ينفذ عتقه. كتاب الولاء لمن أعتق ولا بتدبير وكتابا واستداد وملك قريب وشرط السائبة لغو. ولو أعتق حاملا من زوجها القن لا ينتقل ولاء الحمل عن مولى الأم أبدا، فإن ولدت بعد عتقها
ولدت فولاء ولدها لمواليها وإن كان له ولاء المولاة. والمعتق مقدم على ذوي الأرحام وأخر عن عصبة نسبية، فإن مات المولى ثم مات المعتق فميراثه لأقرب عصبة المولى. وليس للنساء من الولاء إلا ما أعتقنا أو أعتق من أعتقنا أو كاتبنا أو كاتب من كاتبنا أو دبرنا أو دبر من دبرنا. فصل في بيان ولاء المعقدة. أسلم رجل على يد رجل ولاه على أن يدفعه ويعقل عنه أو على يد غيره وولاه صح وعقله على مولاه وإرثه له إن لم يكن له وارث وهو آخر ذوي الأرحام وله أن ينتقل عنه إلى غيره بمحضر من الآخر ما لم يعقل عنه. وليس للمعتق أن يوالي أحدا لو ولت امرأة فولدت تبعها فيه. كتاب الإكراه هو فعل يفعل الإنسان بغيره فيزول به الرضا وشرط قدرة المكره على تحقيق ما هدد به سلطانا كان أو لصا وخوف المكره وقوع ما هدد به. فلو أكره على بيع أو شراء أو إقرار إجارة بقتل أو ضرب شديد أو حبس مديد خير بين أن يمضي البيع أو يفسخه ويثبت به الملك عند القبض الفساد. وقبض الثمن طوعا إجازة كتسليم الطائعة. وإن هلك المبيع في يد المشتري وهو غير مكره والبائع مكره ضمن قيمته البائع والمكره أن يضمن المكره. وعلى آكل لحم خنزير وميتة ودم وشرب خمر بحبس أو ضرب أو قيد لم يحل وحل بقتل وقطع وأثم بصبره. وعلى الكفر وإتلاف مال مسلم بقتل وقطع لا بغيرهما يرخص ويثاب الصبر والملك أن يضمن المكر. وعلى قتل غيره بقتل لا يرخص وإن قتله آثم وهو يقتص المكره فقط. وعلى إعتاق وطلاق ففعل وقع ورجع بقيمته ونصف مهرها إن لم يطعها وعلى الردة لم تبن زوجته. كتاب الحجر هو منع عن تصرف قولا لا فعلا بصغر ورق وجنون فلا يصح تصرف صبي وعبد بلا إذن ولي وسيد ولا تصرف المجنون المغلوب بحال من أخذ منه وهو يعقله يجيز الولي أو يفسخه وإن أتلف شيئا ضمن ولا ينفذ إقرار الصبي والمجنون وينفذ إقرار العبد في حقه لا في حق سيده فلو أقر بمال لزمه بعد الحل ولا أقر بحد أو قول لزمه في الحل لا بسفه فبلغ غير رشيد لم يدفع إليه ماله حتى يبلغ 25 سنة ونفذ تصرفه قبله ويدفع إليه ماله إن بلغ المدة المفسدة وفسق وغفلة ودين وإن قدر غرماء وحبسه وحبس ليبيع ماله في دينه فلو ماله ودينه دراهم قضي بلا أمره ولو دينه دراهم وله دينه بالعكس بيع في دينه ولم يبع عرضه وعقار وإفلاس فمن أفلس مبتاع عين فبائعه أسوة الغرماء. فصل في حد بلوغ الغلام بالاحتلام والإحبال والإنزال وإلا فحتى يتم 18 سنة والجيرات والحد والاحتلام والحبل وإلا فحتى يتم 17 سنة ويفتى بالبلوغ فيهما ب15 سنة وأدنى المدة في حقه 12 سنة وفي حقها 9 سنين فإن راهق وقال بلغنا صدقه وأحكامهم أحكام البالغين. كتاب المأذون الإذن فقد الحجر وإسقاط الحق فلا يتوقت ولا يتخصص ويثبت بالسكوت إن راى عبده يبيع ويشتري فإن أذن عاما لا بشراء شيء بعينه يبيع ويشتري ويوكل بهما ويرهن ويتهم ويستأجر ويضارب ويؤجر نفسه ويقتل بدين غصب ووديعة ولا يزوج مملوكه ولا يكاتب ولا يعتق ولا يقبض ولا يهب ويهدي طعاما يسيرا ويضيف من يطعم ويحط من الثمن بعيب يدله متعلقا برقبته يباع به إن لم يفده سيده وقسم ثمنه بالحصص وما بقي طولب به بعد عتقه وينحجر بحجره إن علم به أكثر أهل سوق والموت سيده وجنون ولحق مبتدا وينحجر بحجره إن علم به أكثر أهل السوق الموت سعيد وجنون ولحوق مرتدا وبالإباقة الاستدلال لا بالتكبير وضمن بهما قيمتهما للغرماء وإن أقر بعد حجره بمكان صح ولم يملك سيده ما في يده لو أحاط دينه بماله ورقبته فبطل تحريره عبدا من كسبه وإن لم يحد صح ولم يصح بيع سيده إلا بمثل القيمة وإن باع سيده منه بمثل قيمته أو قل صح وبطل الثمن ولو سلم قبل قبضه وله حبس وبيع للثمن وعد وصح اعتاقه وضمن قيمته الغرماء وطول ما بقي بعد عتقه فإن باع سيده وغيره المشتري ضمن الغرماء البائع قيمته فرد عليه بعيب رجع بقيمته وحق الغرماء في العبد أو مشتريه أو أجاز البيع وأخذ الثمن وإن باع سيده أعلم بالدين في الغرماء رد البيع فإن غاب البيع فالمشتري ليس بقسم له. ومن قدم مصرا وقال أنا عبد زيد فاشترى وباع لزمه كل شيء من التجارة ويباع حتى يحضر سيده فإن حضر وأقر بإذنه بيع وإلا لا وإن أذن للصبي والمعقول الذي يعقل البيع والشراء وليه فهو في الشراء والبيع كعبد المأذون. كتاب الغصب هو إزالة اليد المحقة بإثبات اليد المبطلة فالاستخدام وحمل الدابة غصب الجلوس على البساط ويجب رد عينه في مكان غصبه أو مثله إن هلك ومثله وإن صرم المثلي فقيمته يوم الخصومة وما لا مثل له فقيمته يوم الغصب فإن ادعى هلاكه وحبسه الحاكم حتى يعلم أنه لو بقي لا أظهره ثم قضى عليه ببدله والغصب فيما ينقل فإن غصب عقارا وهلك في يده لم يقبله وما نقص بسكناه وزراعته ضمنا نقصان كما في النقل وإن استغله تصدق بالغلة كما لو تصرف في المغصوب والوديعة والربح وملك بلا حل انتفاع قبل أداء الضمان بشيء وطبخ وطحن
وطبخ وطحن وزرع واتخاذ سيف أو إناء غير الحجرين وبناء على سابق. ولو ذبح شاة أو خرق ثوبا فكان ضمن القيمة وسلم المقصود لها وضمن النقصان في الخرق اليسير ضمن النقصان. ولو غرس أو بنى في أرض غير قلع وردت وإن نقصت الأرض بالقلع ضمن له البناء والغرس مقطوعا يكون له. وإن صبغ أو لت السويق بسمن ضمنه قيمة ثوب أبيض ومثل السويق أو أخذهما وغرم ما زاد الصبغ والسمن. فصل في تصرفات الغاصب في المغصوب غير المغصوب وضمن قيمته ملكه. والقول في قيمة الغاصب مع يمينه والبينة للمالك فإن ظهر وقيمته أكثر وقد ضمنه بقول المالك أو بينته أو بنقول الغاصب والغاصب والخيار للمالك. وإن ضمنه بيمين الغاصب فللمالك يمضي الضمان ويأخذ المغصوب ويرد العوض. وإن باع المغصوب فضمنه المالك نفذ بيعه. وإن حقره ثم ضمنه له. وزوائد المغصوب أمانة فتضمن بالتعدي أو بالمنع بعد طلب المالك. وما نقصت بالولادة مضمون ويجبر ولدها ولو زال المغصوب فردت فماتت بالولادة ضمن قيمتها. ولا يضمن الحر منافع الغصب وخمر المسلم أو خنزيره بالإتلاف وضمن لو كان الذمي. وإن غصب من مسلم خمرا فخللها أو جلد ميتة فدبغه فللمالك أخذهما ورد ما زاد الدباغ. وإن أتلفهما ضمن الخل فقط. ومن كسر معزفا أو أراق سترا أو منصفا ضمن وصح بيعه منصفا يعني خمر مخلوط نبيذ ضمن وصح بيعه هذه الأشياء. ومن غصب أم ولد أو مدبرة فماتت ضمن قيمة المدبرة لا أم الولد. كتاب الشفعة هي تملك البقعة جبر على المشتري بما قام عليه وتجب للخليط في نفس المبيع ثم للخليط في حق المبيع كالشرب والطريق إذا كان خاصا ثم للجار الملاصق. وواضع الجذوع على الحائط والشريك في خشبة على الحائط جار على عدد الرؤوس بالبيع. وتستقر بالإشهاد وتملك بالأخذ بالتراضي أو بقضاء القاضي. باب طلب الشفعة فإن علم الشفيع البيع أشهد في مجلسه على الطلب ثم على البائع لو في يده أو على المشتري أو عند العقار ثم لا تسقط بالتأخير. فإن طلب عند القاضي سأل المدعي عليه فإن أقر بملك ما يشفع بها أو نكل أو برهن الشفيع سأله عن الشراء. فإن أقر بها أو نكل أو برهن الشفيع قضى به ولا يلزم الشفيع إحضار الثمن وقت الدعوة بل بعد القضاء وخاصم البائع لو في يده. ولا يسمع البيع حتى يحضر المشتري فيفسخ البيع بمشهده والعهدة على البائع. والوكيل بشراء خصم للشفيع ما لم يسلم للموظف للشفيع خير الرؤيا والعيب من شرط المشتري براءة منه. وإن اختلف الشفيع والمشتري في الثمن فالقول المشتري برهنة فللشفيع وإن ادعى المشتري ثمنا وادعى بائعه أقل منه ولم يقبض الثمن أخذها الشفيع ما قال البائع من قبض أخذها بما قال المشتري. وحط البيع يظهر في حق الشفيع لا حق الكل. حط البعض يظهر في حق الشفيع لا حق الكل وزيادة. وإن اشترى دارا بعرض أو بعقار أخذها الشفيع بقيمته وبمثله لو مثليا. وبحال لو مؤجلا أو يصل حتى يمضي الأجل فيأخذها. وبمثل الخمر وقيمة الخنزير إن كان الشفيع ذميا وقيمتها لو مسلما. وبالثمن وقيمة البناء والغرس لو بنى المشتري أو غرس أو كلف المشتري قلعهما وانفع لهما الشفيع فاستحقت رجع بالثمن فقط. وبكل ثمن خربت الدار وجف الشر وبحصة العرصة النقض المشتري البناء والنقض له وبثمنها إن ابتاع أرضا ونخلا والنقض له وبثمنها إن ابتاع أرضا ونخلا وثمنا أو أثمر في يده. وإن جده المشتري سقطت حصته من الثمن. باب ما تجب فيه الشفعة وما لا تجب. إنما تجب الشفعة في عقار ملك بعوض هو مال لا في عرض وفلك وبناء ونخل بيعا بلا عرصة ودار جعلت مالا بيع بلا عرصة ودار جعلت مالا أو أجرة أو بدل خلع أو بدل صلح عن دم عمد أو عوض عتق أو وهبت بلا عوض مشروط أو بيعت بخيار البائع أو بيعت فاسدا من أن يسقط حق الفسخ بالبناء أو قسمت بين شركاء أو سلمت شفعته ثم ردت بخيار رؤية أو شرط أو عيب بالقضاء وتجب لو ردت بلا قضاء وتغير. باب ما تبطل به الشفعة تبطل بترك طلب المواثبة أو التقريب وبالصلح من شفعة العائد عليه رده بموت الشفيع المشتري وببيع ما يشفع به قبل القضاء بالشفعة. ولا شفعة لمن باع أو بيع لها أو ضمن الدرك عن البائع ومن ابتاع أو ابتاع لها فله شفعة. وإن قيل للشفيع إنها بيعت ب1000 فسلم ثم علم أنها بيعت بأقل أو ببر أو شعير قيمته 1000 أو أكثر فله الشفعة ولو بان أنها بيعت بدنانير قيمته 1000 فلا شفعة. وإن قيل له أن المشتري فلان فسلم فبان أنه غيره فله الشفعة. وإن باعها إلا ذراعا في جانب الشفيع فلا شفعة له. وإن ابتاع منها سهما بثمن ثم ابتاع بقيمتها فالشفعة للجار في السهم الأول فقط. وإن ابتاعها بثمن ثم دفع ثوبا عنه فالشفعة بالثمن لا بالثوب. ولا تكره حيلة إسقاط الشفعة والزكاة وأخذ حظ البعض بتعدد المشتري لا بتعدد البائع. وإن اشترى نصف دار غير مقصود أخذ الشفيع حق المشتري بالقسمة. وللعبد المجنون الأخذ بالشفعة من سيده كعكس وصح تسليم الشفعة من الأب والوصي والوكيل. كتاب القسمة هي جمع نصيب شائع في معين تشتمل على الإفراز والمبادلة والغير في المثل فيأخذ حقه على غير صاحبه
وفي غيره فلا يأخذ ويجبر في متحد الجنس عند طلب أحد الشركاء لا في غيره. وندب نصب قاسم رزقه من بيت المال ليقسم بلا أجل، وإلا فينصب قاسم يقسم بأجل بعدد الرؤوس، ويجب أن يكون عدلا أمينا عليما بالقسم، ولا يتعين قاسم واحد ولا يشرك القسام، ولا يقسم العقار بين ويثق بإقرار حتى يبرهن على الموت وعدد الورثة، ويقسم في المنقول والعقار بالشراء ودعوى الملك ولو برهن أن العقار في أيديهما لم يقسم حتى يبرهن أنه لهما، ولا برهن على الموت وعدد الورثة والدار في أيديهم معه وارث غائب أو صبي قسم ونصب وكيل أو وصي بقبض نصيب، ولو كانوا مشترين وغاب أحدهم أو كان العقار في يد الوارث الغائب أو حضر وارث واحد لم يقسم، وقسم بطلب أحدهم لو انتفع كل بنصيب وان تضرر الكل لم يقسم إلا بالظاهر، وإن انتفع البعض وتضرر البعض لقلة حظه قسم بطلب ذي الكثير فقط، ويقسم العروض من الجنس واحد، ولا يقسم الجنسين والجوار والرقيق والحمام والبئر والراحة إلا برضاهم، دور مشتركة أو دار وضيعة أو دار واحدة قسم كل على حدة، ويصور القاسم ما يقسمه ويعدله ويذرعه، ويقوم البناء ويفرز كل نصيب بطريقته وشربه، ويلقب الأنصباء بطريقه وشربه، نعم، ويلقب الأنصباء بالأول والثاني والثالث، ويكتب أسماءهم ويقرع في فمن خرج اسمه أولا فله السهم الأول، خرج فله السهم الثاني، ويدخل في قسمة الدراهم إلا برضاهم، فإن قسم على أحدهم مسير أو طريق في ملك الآخر لم يشترط في القسمة صرف عنه إن أمكن، وإلا فسقط القسمة. سفل له علو وسفل مجرد وعلو مجرد كل على حدة وقسم بالقيمة، وتقبل شهادة القاسمين يختلف، ولو ادعى أحدهم أن من نصيبه شيئا في يد صاحبه وقد أقر بالصفة لم يصدق إلا ببينه، ويقال سوفيت وأخذت بعضه صدق خصمه بحلف، وإن لم يقر بالاستفاء وادعى أن أحده ولم يسلم إلي وكذبه شريكه تحالف فسخت القسمة، ولو ظهر غضب فاحش في القسمة تفسخ، ولو استحق بعض شيئا من حظه رجع بقسطه في حظ شريكه ولا تفسخ القسمة، ولو تهايأ في سكن دار أو دارين أو خدمة عبد أو عبدين أو غلة دار أو دارين صح، وفي غلة عبد أو عبدين أو بغل أو بغلين أو ركوب بغل أو بغلين أو ثمرة شجرة أو لبن غنم لا. كتاب المزرعة هي عقد على الزرع ببعض الخارج وتصح بشرط صلاحية الأرض للزراعة وأهلية العقدين وبيان المدة ورب البذر وجنسه وحظ آخر، والتخلية بين الأرض والعام والشركة في الخارج، وأن تكون الأرض والبذر لواحد والعمل والبقر لآخر، أو تكون الأرض لواحد والبقر لآخر، أو يكون العمل لواحد والبقر لآخر، فإن كانت الأرض والبقر لواحد والبذر والعمل لآخر، أو كان البذر لأحدهما والبقر لآخر، أو كان البذر والبقر لواحد والبقر لآخر، أو شرط أحدهما قفزانا مسماة أو ما على الماذيانات والسواقع، أو أن يرفع رب البذر بذره أو أن يرفع الخراج والباقي بينهم فسدا، فيكون الخارج رب البذر والآخر أجر مثل عملها وأرضه ولم يزل على ما شرط وإن صحت فالخارج على الشرط، فإن لم يخرج شيء فلا شيء عامل، ومن أبى عن المضي اجبر إلا رب البذر، وتقتل الموت أحدهما فيه مضت المدة والزرع لم يدرك فعلى المزارع أجر مثل أرضه حتى يدرك، نفقة الزرع عليهما بقدر حقوقهما كأجر الحصاد والدفاع والدياس والتثرية، فإن شرطاه على العامل فسدا. كتاب المسقى هي معقدة دفع الأشجار إلى من يعمل فيها على أن الثمر بينهما كالمزرعة، وتصح في الشجر والتمر والرطاب وأصول الباذنجان، فإن دفع نخلا فيه ثمرة مساقات والثمرة مساقات والثمرة تزيد بالعمل صحة، وإن انتهت لا كالمزرعة، وإن فسدت في العامل أجر مثله وتقتل الموت تفسخ بالعذر كالمزارعة، بأن يكون العامل سارقا أو مريضا لا يقدر على العمل. كتاب الذبائح هي جمع ذبيحة واسم لما يذبح والذبح قطع الأوداج وحل ذبيحة مسلم وكتابي وصبي وامرأة وأخرس وأقلف لا مجوسي وثني ومرتد ومحرم وتارك تسمية عمدا وحل لو ناسيا، وكره أن يذكر مع اسم الله غيره، وأن يقول عند الذبح اللهم تقبل من فلان، وأن قال قبل التسمية والاضطجاع جاز، والذبح بين الحلق واللبة، والمذبح المريء والحلقوم والودجان، والقطع الثلاث كاف ولو بظفر وقرن وعظم وسن منزوع وليطة ومروة وما نهر الدم إلا سنا وظفرا قائمين، وندب حد الشفرة وكره النخع وقطع الرأس والذبح من القفا، وذبح صيد استأنس وجرح نعم توحش أو ترد في بين وسن نحل الإبل وذبح البقر والغنم، وكره عكسه وحل ولم يتذكى جنين بذكاة أمه. فصل فيما يحل وفيما لا يحل، لا يؤكل ذو ناب ومخلب من سبع وطير، وحل غراب الزرع وإلا لم أبقع الذي يأكل الجيف والضبع والضب والزنبور والزلحفاة والحشرات والحمر الأهلية والبغل والخير، وحل الأرنب وما ذبح ما لا يؤكل لحمه يطهر لحمه وجلده إلى الأدم والخنزير، ولا يؤكل مائه إلا سمك غير خاف، وحل من نباتات كالجراد، ولو ذبح شاة فتحركت أو خرج الدم حل، وإلا لا إن لم يدر حياته وإن علم حل، وإن لم يتحرك لم يخرج الدم. كتاب الأضحية تجب على حر المسلم المقيم
موسى عن نفسه لا عن طفله شاة أو سبع بدنة فجر يوم النحر إلى آخر أيام، ولا يذبح مصري قبل الصلاة وذبح غيره. ويضحى بالجماء والخصي والثولاء لا بالعمياء والعوراء والعجفاء والعرجاء ومقطوع أكثر الأذن والدنم أو العين أو الإلية والأضحية من الإبل والبقر والغنم، وجاز الثني من الكل والجذع من الضأن وإن مات أحد السبعة. وقالت الورثة اذبحوها عنه وعنكم صح، وإن كان شريك الستة نصرانيا أو مريدا اللحم لم يجز عن واحد منهم، ويأكل من لحم الأضحية ويؤكل غنيا ويدخر، وندب أن لا ينقص الصدقة من الثلث ويتصدق بجلدها أو يعمل منه نحو جراب وغربان، وندب أن يذبح بيده إن علم ذلك وكلها ذبح الكتابي ولو غلطا وذبح كل الأضحية صاحبه صح ولا يضمن. كتاب الكراهية المكروه إلى الحرام أقرب، ونص محمد رحمه الله أن كل مكروه حرام. فصل في الأكل والشرب كره له محمد هذا محمد بن حسن الشيباني أحد الصاحبين. فصل في الأكل والشرب كره لبن الأتان والأكل والشرب ولا الدهان والتطيب من إناء ذهب وفضة الرجل والمرأة لا من رصاص وزجاج وباليود وعقيق، وحل الشرب من إناء مفضل والركوب على سرج مفضل والجلوس على كرسي مفضل ويتقي موضع الفضة. ويقبل قول الكافر في الحل والحرم والمملوك والصبي في الهدية والإذن والفسق في المعاملات في الديانات. ومن دعي وليمة وثم لاعب وغناء يقعد ويأكل. فصل في اللبس حرم للرجل من المرأة لبس الحرير إلا قدر 4 أصابع وحل توسده وافتراشه، ولبس ما سداه حرير ورحمته قطن أو خز، وعكسه حل في الحرب فقط، ولا يتحلى الرجل بالذهب والفضة ولا إلا بالخاتم والمنطقة وحدة السيف من الفضة، والأفضل غير السلطان القاضي ترك التختم، وحرم التختم بالحجر والحديد والصفر والذهب، وحل مسمار الذهب يجعل في حجر الفصل، وشد السن بالفضة لا بالذهب، وكره إلباس ذهب وحرير صبي لا الخلقة الوضوء ومخاط والرتم. فصل في النظر والمس لا ينظر إلى غير وجه الحرة وكفيها، ولا ينظر من اشتهى إلى وجهها إلا الحاكم والشاهد، ولا ينظر من اشتهى إلى وجهها إلا الحاكم والشاهد، وينظر الطبيب موضع مرضيها، وينظر الرجل إلى الرجل إلا العورة، والمرأة للمرأة والرجل كالرجل للرجل، وينظر الرجل إلى فرج أمته وزوجته ووجه محرمه ورأسها وصدرها وساقها وعرضها لا إلى ظهرها وبطنها وفخذها، ويمس ما حل نظر إليه وأمة غيره كمحرمه وله مس ذلك إن أراد الشهر وإن اشتهى. ولا تعرض الأمة إذا مرت في إزار واحد والخصي والمجهول والمخلف كالفحل وعبدها كالأجنبي، ويعزل عن أمته بلا إذنها وعن زوجته بإذنها. فصل في الاستبراء وغيره من ملك أمة حرم عليه وطئها ولمسها والنظر ورفضها بشهوة حتى يستبرئ له أمتان أختان قبلهما بشهوة حرم وطئ واحدة منهما، ولا وعي حتى يحرم فرجا أخرى بملك أو نكاح أو عتق. وكلها تقبل الرجل معلقة في إزار واحد ولو كان عليه قميص جاز كالمصفحة. فصل في البيع كلها بيع العاذرة لا السرقين له شراء أمة زيد قال بكر وكلني زيد ببيعها. وكلها لرب الدين أخذ ثمن خمر باعها مسلم لا كافر، واحتكار قوت الآدمي والبهيمة في بلد يضر بأهله ولا غلة ضيعته وما جلبه من بلد آخر، ولا يسعى بالسلطان إلا أن يتعدى أرباب الطعام عن قيمة تعديا فاحشة. وجاز بيع العصير من خمار وإجارة بيت ليتخذ بيت نار أو بيعة أو كنيسة أو يباع فيه خمر بالسواد بيعة أو يباع فيه خمر طيب أو بيعة أو كنيسة أو يباع فيه خمر بالسواد. وحمل الخمر لذمه بوجهه وبيع بناء بيوت مكة وأرضها، وتعشير المصحف ونقطه وتحليته ودخول ذمه مسجد وعيدته والخصاء والبهائم وإنزال الحمل على الخيل، وقبول هدية العبد التاجر وإجابة الدعوات واستعارة دابته، وكلها كسوته الثوب وهدية النقدين واستخدام الخصية والدعاء بمعقد العز من عطشه وبحق فلان واللعب بالشطرنج والنرد وكل لهو، وجعل الراية في عنق العبد وحل قيده والحق قنته ورزق القاضي وسفر الأمة وأم الولد بن محرم، وشراء ما لا بد للصغير منه وبيع للعم والأم والملتقط له في حجهم وتؤجره أمه فقط. كتاب حين وثياب تعذر زرعها لانقطاع الماء عنها ولغلبته عليها غير مملوكة بعيدة من العام من أحياء بإذن ما ملكه إن حجر لا ولا يجوز إحياء ما قرر من العام من حفر بها في موت فله حريمها 40 ذراع من كل جانب والحريم العين 500 فمن حفر في حريمها منع منه. وللقناة حريم بقدر ما يصلح وما عدل عنه الفرات ولم يحتمل عود إليه فهو موات وإن احتمل لا ولا حريم للنهر. مساوي الشرب هو نصيب الماء الأنهار العظام كديجة والفرات وجيحون وسيحون غير مملوكة، ولكل أن يسقي زرع أرضه ويتوضأ به ويشربه وينصب الضحى عليه ويأتي منه نهرا إلى أرضه إن لم يضره بالعام. وفي الأنهار مملوك والأبار والحياض لكل شربه وسقي دابته لا أرض وأن خلف تخرب النهر لكثرة البقور يمنع. والمحرز في الكوز والمحرز في الكوز والحب لا ينتفع به إلا بإذن صاحبه. وكأي نهر بعض النسخ الجب. نعم المفروض الجب. طيب لا ليس مفروضا
نعم. لا ينتفع به الا بالنسعه. وكره نهلا غير مملوك بيت المال، فان لم يكن في شيء يجبر الناس على كره، وكره وهو مملوك على اهله، ويجبر الاب على كره ومؤنه كره نهلا المشترك عليه من على، فان جاوز ارض رجل بريء ولا كره على اهل الشفقه وتصح دعوى الشرب بغير الشفه، الشرب بغير على اهل الشفه، ولا كره على اهل الشفه وتصح دعوى الشرب بغير ارض. نهر بين قوم يختصر في الشرب فهو بينهم على قدر اراضيهم، وليس لاحدهم ان يشق منه نهرا او ينصب عليه رحا او داليه او جسرا او يوسع فم النهر او يقسم بالايام، وقد وقعت القسمه بالكوى، او يسوق شربه الى ارض له اخرى ليس له فيها شرب بلا رضاه، ويورث الشرب ويوصى بالانتفاع بعينه ويباع ولو ملا ارضه ماء فنزلت ارض جارها او غرقت لم يضمن. كتاب الاشربه. الشراب ما يسكر والمحرم منه 4. الخمر وهي التي من ماء العنب اذا غلى واشتد وقذف بالزبد وحرم قليلها لا، وكثيرها. وما هي التي؟ وهو الني. وهي الني. نعم. وهي الني من ماء العنب اذا غلى واشتد وقذف بالزبد وحرم قليلها وكثيرها. والطلاء العصير ان طبخ حتى ذاب اقل من ثلثين. والسكر وهو الني من ماء الرطب، ونقيع الزبيب وهو الني من ماء الزبيب. والكل حرام من غلا واشتد، وحرمتها دون حرمة الخمر فلا يكفر مستحلها بخلاف الخمر. والحلال منها 4: نبيذ التمر والزبيب إن طبخ أدنى طبخة وإن اشتد إذا شرب ما لم يسكر بلا لهو وطرب. والخليطان ونبيذ العسل والتين والبر والشعير والذرة طبخ أولى. والمثلث العنبي وحل الانتباه في الدباء والحنتم والمزفت والنقيض. وخل الخمر سواء خللت أو تخللت، وكره شرب دردري الخمر والامتشاط به ولا يحل شربه بلا سكر. كتاب الصيد هو الاصطياد ويحل بالكلب المعلم والفهد والبازي وسائر الجوارح المعلمه لابد من التعليم. وذا بترك الاكل 3 في الكلب، والرجوع اذا دعوته في البازي، ومن التسميه عند الانسان من الجرح في اي موضع كان، فان اكل منه البازي اكل، وان اكل الكلب او الفهد لا، وان ادركه حين ذكاه، وان لم يذكي حتى مات او خلقه الكلب لم يجرحه، او شركه كلب غير معلم، او كلب مجوسي، او كلب لم يذكر اسم الله عليه عمدا حرم. وان ارسل مسلم كلبه فزراه مجوسي فانزل حل، ولو ارسله مجوسي فزراه مسلم فانزل حرم، وان لم يرسله احد فزراه مسلم فانزل حل. وان رمى وسمى وجرح اكل، وان ادركه حين ذكاه ولم يذكيه حرم. وان وقع سهم مصرفا حمل وغضبه في طلبه حل. وان قال عن طلبه ثم اصابه ميتا لا. وان رمى صيدا فوقع في مانع على سقف او جبل ثم تركه ولا حرم. وان وقع على عبد ابتداء حل، وما قتله المعراض بعرضها او البندق حرم. وان رمى صيدا فقطع عضوا منه اكل الصيد لا العضو. وان قطع 3 والاكثر مما يلي العجز اكل كله. وحرم صيد المجسور والثاني والمبتد. وان رمى صيدا فلم يدخله فرماه اخر فقتله فهو الثاني وحل، وان اثناه في الاول وحرم، وضمن الثاني من اول قيمته غير ما ناقصته جراحته. وحل الصياد ما يؤكل لحمه ولا يؤكل. كتاب الله هو حبس شيء بحق يمكن استيفاء منه كالدين، والعقد بايجاب وقبول، ويتم بقبضه محفوزا مفرغا مميزا، والتخليه فيه في البيع قبض، وله ان يرجع عن الرهن ما لم يحفظه، وهو مضمون باقل من قيمته من الدين، فلو هلك وقيمته مثل دينه صار مستوفيا دينه. وان كانت اكثر من دينه في الفضل امانه بقدر الدين صار مستوفيا، وكانت اقل صار مستوفيا بقدره ورجع المرتهن بالفضل. ولا ان يطالب الراهن بدينه يحبس به، ويؤمر المرتهن باحضار رهنه والراهن باداء دينه اولا. وان كان رهن فالمرتهن لا يمكنه من البيع حتى يقضيه الدين، فاذا قضى سلم الرهن. ولا يرتفع للمتهم بالرهن استسلاما وسكنا ولبسا واجاره وعاده احفظه بنفسه وزوجته ولده والخادم الذي في عياله، وضمن بحفظه بغير مبدع وتعديه قيمته، واجره بيت حفظه وحافظه على المتهم، واجره راعيه ونفقه الرهن والخراج على الراهن. لا ما يجوز التهان والاتهام بهما لا يجوز. لا يصحه الرهن والمشاع والثمره على الاخذ دونها وزرع الارض دونها ونخل في ارض دونها والحر والمدبر والمكاتب وام الولد، ولا بالامانه وبالدرك وبالمبيع، انما يصح بدين وموعودا وبراس مال السلم وثمن الصرف والمسلم فيه والمسلم فيه، فإن هلك صار مستوفيا لابد أن يرهن بدين عليه عبدا لطفله. وصح رهن الحجرين والمكين والموزون، فإن رهنت بجنسها هلكت بمثلها من الدين ولا عبث بالجودة. ومن باع عبدا على أن يرهن المشتري بالثمن شيئا بعينه فامتنع عن المجود. وللبائع فسخ البيع إلا أن يدفع المشتري الثمن حالا أو قيمة الرهن رهنا. وإن قال للبائع أمسك هذا الثوب حتى أعطيك الثمن فهو رهن. ولو راهن عبدين ب1000 لا يأخذ أحدهما بقضاء حصتك المبيع ولا راهن عينا عند رجلين صح، والمضمون على كل حصة دينه، فإن قضى دين أحدهما في كل رهن عند الآخر، وبطل بينة كل منهما على رجل أنه راهنه عبده وقبضه. ولو مات راهنه والعبد في أيديهما فرهن كل على ما وصفناه، كان في يد كل واحد نصفه رهنا بحقه. باب الرهن يوضع على يد عبد، وضع الرهن على يد عبد صح، ولا يأخذ أحدهما منه ويهلك في ضمان المتهم، فإن وكل المتهم أو العدل أو غير ما يبيعه عند حدود الدين صح. فإن شرطت في عقد الرهن من عزل العزيز موت الرهن المتهم يؤكد بيعه بغيبة ورثته، وتقتل الموت الوكيل ولا يبيعه المتهم أو الراهن إلا بإذن الآخر. فإن حل الأجل وغاب الراهن أجبر الوكيل على بيعة الوكيل الخصومة إذا غاب موكله، أجبر عليه وإن باع العدل وأوفى متهم ثمنه فاستحق الراهن وضمن منه، فالعدل يضمن الراهن
المرتهن ثمنه، وإن مات الراهن عند المرتهن فاستحق وضمن الراهن قيمته مات بالدين، وإن ضمن المرتهن رجع على الراهن بقيمته وبدينه. باب التصرف في الراهن والجناية عليه وجناية على غيره، ويوقف بيع الراهن على إجازة المرتهن أو قضاء دينه. ونفذ عتقه وطلب بدينه أو حاله، ولو أجل أخذ منه قيمة العبد وجعل الرهن مكانه، ولو معسنا سعى العبد في الأقل من قيمته من الدين ويرجع به على سيده، وإتلاف الراهن كان اعتقد. وإن أتلف أجنبي فالمرتهن يضمنه قيمته فتكون رهنا عنده، وخرج من ضمانه بإعارة الراهن، فلو هلك في الراهن يهلك مجانا، وبرجوعه عاد ضمانه، ولو أعاره أحدهما أجنبيا بإذن الآخر سقط الضمان، ولكل أن يرده رهنا إن استعار ثوبا ليرهنه صح. ولو عين قرنا وجنسا أو بلدا فقال فضمن المعين المستعير المتهم وإن وافقه وهلك عند المتهم سنة التوفيق، وجب مثله المعين على المستعير وافتكه المعين ولا يمتنع المتهم ان قضى دينه. وجناية الرهن والمرتهن على الراهن مضبوط، وجنايته عليهم وعلى مالهما هدر. وإن حضروا وإن رهن عبدا يسوى ألفا ب1000 وجاء فرجعت قيمته إلى 100 فقتله رجل وغنم 100 وحل الأجل، فالمرتهن يقبض 100 قضاء من حقه ورجع له بشيء، ولو باعه ب100 بأمره قبض 100 قضاء من حقه ورجع ب 900. وإن قتله عبد قيمته 100 وإن قتله عبد قيمته 100 فدفع به افتكه بكل الدين، وإن مات الراهن باع وصيه الرهن وقضى الدين، فإن لم يكن له وصي نصب له وصيه وأمر ببيعه. فصل في تغير الرهن وزيادته. رهن عصيرا قيمته 10 ب10 فتخمر ثم تخلل ويساوي 10 فهو رهن ب10، وإن رهن شاة قيمته 10 ب10 فماتت فدبر جداه وهو يساوي درهما فهو رهن بدرهم، ونماء الرهن كالولد والثمر واللبن وصوت الرهن وهو رهن مع الأصل، ويهلك مجانا ومن بقي وهلك الأصل فك بحقه، ويقسم الدين على قيمته يوم الفكاك وقيمة الأصل يوم القبض، فسقط من الدين حصة الأصل فك النماء بحصته، وتصح الزيادة في الرهن لا في الدين. وإن رهن عبدا ب1000 فدفع عبدا آخر الرهن مكان الأول، وقيمة كل 1000 فالأول رهن حتى يرده إلى الرهن والمرتهن في الآخرة منه حتى يجعله مكان الأول. كتاب الجنايات. يوجب القتل عمدا ومتعمد ضربه بسلاح ونحوه في تفريق الأجزاء كالمحدد من الخشب والحجر والليطة والنار الإثم والقول عينا إن أن يعفى لا الكفارة، وشبهه وهو أن يتعمد ضربه بغير ما ذكر. الإثم والكفارة فهي المغلظة على عقيدة لا القول، والخطأ وهو أن يرمي شخصا ظنه صيدا أو حرميا فإذا هو مسلم أو غلنا فأصاب عليهم وجرما له كالنهي من انقلب على رجل فقتله الكفارة والدية على العاقلة، والقتل بسبب انتحار في البئر ووضع الحجر في غير ملكه الدية على العاقلة الكفارة، والكل يوجب حرمان الإثم إلا هذا، وشبه العمد في النفس عمد فيما سواه. باب ما يوجب القول وما لا يوجب. ويجب القصاص بقتل كل محمول الدم على تأبيد عمدا، ويقتل الحر بالحر وبالعبد، والمسلم بالذم والاقتدام بالمستمن، والرجل والمرأة والكبير والصغير وصاحب الأعمى بالزمن وبناقص الطرف بالمجنون، والولد بالولد ويقتل الرجل بالولد، والأم والجدة والجدة كالأب، وبعبده مدبره ومكاتبه وبعبد ولده وبعبد ملك بعضه، وإن ورث قصاصا على أبيه سقط. وإنما القص بالسيف مكاتب قتل عمدا وترك وفاء وورثه سيده فقط، أو لم يترك وفاء وله وارث يقتص، وإن ترك وفاء ووارثا لا، وإن قتل عبد الرهن لا يقتص حتى يجتمع الراهن والمتهم. والأب المعتوه القود والصلح إلا العفو بقتل وليه، والقاضي كالأب والوصي يصالح فقط، والصبي كالمعتوه للكبار والقود قبل كبر الصغار، وإن قتله بمرم يقتص إن أصابه الحديد وإلا لا كالخنق والتغريق. ومن جرح رجلا عمدا فصار ذا فراش ومات يقتص، وإن مات بفعل نفسه وزيد وأسد وحية ضمن زيد ثلث الدية. ومن شرع على مسلم سيفا وجب قتله ولا شيء بقتله. ومن شرع على إصلاح لنا ونهارا في نص أو غيره، أو شهر عليه عصر لنا في نص أو نهارا في غيره فقتل المشروع عليه فلا شيء عليه، وإن شهر عليه عصر نهارا في نص فقتل المشروع عليه قتل به، وإن شهر المجنون على غيره ساعة فقتل المشروع عليه أن تجب الدية. وعلى هذا الصبي والدابة ولا ضربه الشارع فانصرف فقتله الآخر قتل القاتل. ومن دخل عليه غيره إليه فأخرج السرقة فاتبعه فقتله فلا شيء عليه. باب القصاص في مجال النفس. يختص بقطع اليد من المفصل وإن كانت يد القاطع أكبر، وكذا الرجل ومال الأنف والأذن والعين إن ذهب ضوءها وهي قائمة، ولو قلعها لا، والسن وإن تفوت، وكل شجة تتحقق فيها المماثلة. ولا قصاص في عظم وطرفي رجل وامرأة، وحضن عبد معين وطرف المسلم والكافر سيان، وقطع يد من نصف ساعة وجافة بريئة منها، ولسان وذكر إلى أن تقطع الحشفة. وخير من القرن والإرش إن كان القاطع أشل أو ناقص الأصابع، أو كان رأس الشاج أكبر. فصل في الصلح. حسبك. أذن. نعم. فصل في الصلح في الجنايات وغيره. وإن صلح على مال وجب حالا وسقط القول. وينصف إن أمر الحر القاتل وسيد القاتل رجلا بالصلح عن دمهم على ألف ففعل، فإن صلح أحد الأولياء حظه على عوض أو عفا فلمن بقي حظه من الدية. ويقتل الجمع بالفرد والفرد بالجمع اتفاقا، فإن حضر واحد قتل له وسقط حق البقاء كموت القاتل. ولا تقطع رجلين بيد وضمن ديته، وإن قطع واحد يميني رجلين فلهما قطع يميني رجلين فلهما قطع يمينه ونصف الدية. فإن حضر واحد وقطع يده فللآخر عليه نصف الدية،
فصل في تعدد الجناية. من قطع يد رجل ثم قتله أخذ بالأمرين ولو عمدين أو خطأين مختلفين تخلل بينهم برء أو لا، إلا في خطأين لم يتخلل بينهما برء فتجب دية واحدة كمن ضربه 100 صوت فبرئ من 90 ومات من 10. وإن أقع المقطوع عن القطع فمات ضمن القاطع الدية، ولا يقع عن قطع ما يحدث منه أو عن الجناية له، فالخطأ من الثلث والعمد من كل المال. وإن قطعت امرأة يد رجل عمدا فتزوجها على يده ثم مات فلها مهر مثلها والدية في مالها. وعلى عقلتها لو أخطأ وإن تزوجها على اليد وما يحدث منها أو على الجناية فمات منه فلها مهر مثلها ولا شيء عليها لو عمدا. ولو خطأ رفع عن العاقلة مهر مثلها وله ثلث ما ترك وصية. ولو قطع يده فاقتص له فمات الأول قتل به. وإن قطع يد القاتل وعفى ضامن القاطع دية اليد. باب الشهادة في القتل. ولا يقرب أحد بحجته إذا أخوه غاب عن خصومته فإن يعد لابد من إعادته ليقتله. ولو خطأ ودينا لا فإن أثبت القتل عفى الغائب لم يقد. وكذا لو قتل عبدهما وأحدهما غاب وإن شهد وليان بعفو ثم لغت فإن صدقهما القاتل فدية لهما الثلاثة وكذبهما فلا شيء لهما وللآخر ثلث الدية. وإن شهد أنه ضربه فلم يزل صاحب الفراش حتى مات يقتص. وإن اختلف شاهد القتل في زمان أو المكان أو فيما به القتل أو قال أحدهما قتله بعضا وقال الآخر لم أدري بماذا قتل بطلت. وإن شهد أنه قتله وقال لم ندري بماذا قتله تجب الدية. وإن أقر أن كل منهما قتله وقال لو قتلتماه جميعا له قتلهما ولو كان مكان الإقرار شهادة لغت. باب في اعتبار حالة القتل معتبر حالة الرمي فتجب الدية بردة المرمي إليه قبل الوصول به بإسلامه والقيمة بعتقه. ولا يضمن الرامي برجوع شاهد الرجل بعد الرمي. وحل الصيد بردة الرامي لا بإسلامه وجب الجزاء بحله لا بإحرامه. كتاب الديات. دية تجب العمد 100 من الإبل 4 من بنت مخاض إلا جدع ولا تقبيض في دي إلا في الإبل. والخطأ 100 من الإبل أخماسا ابن مخاض وبنت مخاض وبنت لبون وحقة وجدع أو 1000 دينار و10,000 درهم. وكفرتهما ما ذكر في الناس ولا يجوز الإطعام والجنين ويجوز الرجوع لو أحد أبوين مسلم. ودية المرأة عن نصف دية الرجل في النفس وفيما دونه. ودية المسلم والذمي سواء. فصل في بيان دية الأطراف في النفس والمال واللسان والذكر والحشفة والعقل والسمع والبصر والشم والذوق واللحية إن لم تنبت شعر الرأس والعينين واليدين والشفتين والحاجبين والرجلين والأذنين والمثلين وثلاث مرة الدية. وفي كل واحد من الدية شيء نصف الدية وفي أشفل العينين الدية في أحدها ربعها وفي كل إصبع من أصابع اليدين والرجلين عشرها وما فيها مفاصل في أحدها في الدية إصبع ونصفها لو فيها مفصل في كل سن 5 من الإبل و500 درهم. وكل عود ذهب ده نفعه ففيه دية كيد شلت وعين ذهب ضرورها. فصل في الشجاع في الموضحة نصف عشر دية وفي الهاشمة عشرها في المنقلة عشر ونصف عشر وفي الآمة أو الجائفة ثلثها. فإن نبتت الجائفة ثلثها. وفي الحارسة والدامعة والدامية والباضعة والمتلاحمة والسمحاء حكومة عدل. ولا قصص فبين الموضحة فصار عادي نصف الدية ولو مع الكف ومع نصف الساعة نصف الدية وحكومة. وفي قطع الكف وفيها إصبع مع إصبعان عشرها أو خمسها ولا شيء في الكف. وفي الإصبع زائدة عين الصبي وذكره ولسان لم تعلم صحته بنظر وحركة وكلام الحكومة. شج رجلا فذهب عقله وشعر رأسه دخل أبش الموضحة في الدية. وإن ذهب سمعه بصره وكلامه لا. وإن شجه موضحة فذهبت عينها وقطع أصبعها فشلت الأخرى أو المفصل الأعلى فشل ما بقي أو كل اليد أو كسر نصف سنه فسود ما بقي فلا قوى. وإن قلع سنه فنبتت مكانها أخرى سقطت إيش وإن قيل فنبتت سن الأول تجب الدية. وإن شج رجلا فالتحم ولم ينقل أثنى وضرب فجرح فبلغ وذهب ولا قود بجرح حتى يبرأ. وكل عمد سقط قوده بشبهة كقتل الأب ابنه عمد فدية ثمان القتل. وكذا ما وجب صحا أو اعترافا أو لم يكن نصف العشر وعمد الصبي والمجنون خطأ وعمد الصبي والمجنون خطأ. ودية على عقلته ولا تكفير فيه ولا حرمان. فصل في الجنين ضرب بطن امرأة فألقت جنين ميتا تجب غرة نصف عشر الدية. فإن ألقت حيا فمات فدية وإن ألقت ميتا فماتت الأم فدية وغرة. وإن ماتت فألقت ميتا فدية فقط وما يجب فيه يورث عنه ولا يرث الضارب. فلو ضربت امرأة فألقت ابنها ميتا فعلى عقلة الأب غرة ولا يرث منها. وفي جل الأمة لو ذكر نصف عشر قيمة لو كان حيا وعشر قيمة أو أنثى. فإن حرره سيده بعد ضربه فألقته فمات ففيه قيمة حيا ولا كفارة في الجنين. وإن شرب الدواء لتطهر وعالجت فرجها حتى أسقطته ضمن عاقلتها الغرة إن فعلت بلا إذن. باب ما يحدث الرجل في الطريق من أخرج إلى طريق العامة كنيفا أو مزابا أو جرسا أو دكانا فلكل نزعه ولا تصرف في النافذ إلا إذا أضر وفي غيرها تصرف إلا بإذنه. فإن مات أحد من سقوطها فدية على عقله كما لو حضر فيها في الطريق وضع حاجا فتلف فتلف به إنسانه ولو بهمت فضمنها في ماله. ومن جعل بالوعة في طريقه بأمر سلطانه وفي ملكه أو وضع خشبة فيها أو قنطرة بالإذن إمامه فتعمد الرجل الوقوع عليها لم يضمن. ومن حمل شيئا في الطريق فسقط عن الإنسان ضمن ولو كان إذا قد لبسه فسقط له. مسجد العشيرة فعلق رجل منهم قنديلا أو جعل فيها بوادية أو حصاة فعطب به رجل لم يضمن. وإن كان من غريم ضمن. وإن جلس فيه رجل منهم فعطب به أحد ضمن أن كان فيها لا. فصل في الحالة المال. حالة المال إلى طريق العامة ضمن ربه ما تلف به
من نفس أو مال، إن طلب بنقده مسلم أو ذمي لم ينقضه في مدة يقدر على نقده، وإن بينهما إلى ابتداء ضمن ما ثلاث بسقوطه بلا طلب، فإن مال دار الرجل فالطلب إلى ربها أو ساكنها، فإن أجله أو أبراه صح بخلاف الطريق، حاكم بين 25 على أحدهم فسقط على رجل ضمن 5 الدية، دار بين 3 حفر أحدهم فيها بينا أو بنى حائطا فعاطب بها رجل ضمن ثلثي الدية. باب جناية البهيمة والجناية عليها وغير ذلك. ضمن الراتب ما وطأت دابته بيد ورجل ورأس أو كدمت أو خبطت أو صدمت، لا ما نفحت برجل أو ذنب إلا أن أوقفت في الطريق، وإن أصابت بيدها أو رجلها حصرة أو نواة أو أثارت غبارا أو حجرا صغيرا فقع عين لم يضمن، ولو كبيرا ضمن، فإن مات أو بلت في الطريق لم يضمن من عاقب به وإن أوقفها لذلك، وإن أوقفها لغيره ضمن، وما ضمنه الراكب ضمنه الساق، والقائد على الراكب الكفارة لا عليهما، ولو سلم فارسان أو ماشيان فمات وضمن عاقلة كل دية آخر. ولو ساق دبت فقع السرج على رجل فقتله ضمن، ينقل قطارا فوطئ بغير إنسان ضمن عاقلة القائد الدية، فإن كان معه سائق فعليه، وإن ربط بعيدا على القطار رجع عاقلة القائد بدية مثل على عاقلة الرابط، ومن أرسل بهيمة وكان سائقا فأصابت في فورها ضمن، وإن أرسل طيرا أو كلبا لم يكن سائقا أو انفلتت دابة فأصابت مالا أو هذا مالا وهذا لا، وفي فقع عين شاة لقصاب ضمن النقصان، وفي عين بنت الجزار والحمار والفرس سبع القيمة. باب جناية المملوك الجناية عليه جناية المملوك، جناية المملوك لا توجب إلا دفعا واحدا لو محلا له وإلا قيمة واحدة، جنى عبده خطأ دفعه بالجناية فيملكه أو فداه بإتشها، فإن فداه فجنى فهي كالأولى، وإن جنى جنايتين دفعه بهما أو فداه بإتشها فإن اعتقه غير عالم الجناية ضمن الأقل من قيمته من الإتش، ولو علم بها لزمه الإتش كبيعه وتعليق عتقه بقتل فلان ورميه وشده فعل ذلك. عبد قطع يد حر عمدا ودفع عليه فحضره فمات من يد فالعبد صلح بالجناية، وإن لم يحضره رد على سيده ويقال جنى مأذون مديون خطأ فحضر شهد بالعلم عليه في قيمة رد الدين وقيمة الولي. جنى مديونة ولدت بيعت مع ولدها للدين، وإن جنت ولدت لم يدفع الولد له. عبد زعم رجل أن سيده حضر فقتل وليه خطأ لا شيء له، قال معتق لرجل قتلت أخاك خطأ عبد، وقال بعد العفو قبل العبد، وإن قال لها قطعت يدك وأنت أمتي قطعت يدك وأنت أمتي وقال بعد العفو القول لها، وكذا كل ما أخذ منها إلى الجماع والغلا. عبد محجور أمر صبيا حرا بقتل رجل فقتله في اليد على عاقلة الصبي، وكذا إن أمر عبدا محجورا. عبد قتل رجلين عمدا لكل وليا فعفى أحد ولي كل منهما دفع سيده نصفه للآخر وفداه بالدين، فإن قتل أحدهما عمدا والآخر خطأ فعفى أحد ولي العمد فدى بالدية ولي الخطأ، وبالنصفين أحد ولي العمد ودفعها إليهم أثلاثا عبدهما قتل قريبهما فعفى أحدهما بطل الكل. فصل في بيان ما يجب قتل العبد. قتل عبد خطأ تجب قيمته ونقص 10 لو كانت 10,000 أو أكثر، وفي الأمة 10 من 5,000، المقصود تجب قيمته بلغة ما بلغت، وما قدر من دية الحر قدر من قيمته، ففي يده نصف قيمته. فقطع يد عبد فحرره سيده فمات منه وله ورثة وغيره ولا اقتص وإلا اقتص منه. قال أحدكما حر فشج فبين في أحدهما فأدشوهما للسيد، فقع عين عبد دفع سيده عبده وأخذ قيمته وامسكه ولا يأخذ النقصان. جنى مدبر أو أم ولد ضمن السيد الأقل من القيمة من الإتش، فإن دفع القيمة بقضاء فجنى أخرى شارك الثاني الأول ولو غير قضاء تبع السيد أو ولي الجناية. باب غصب العبد المدبر والصبي والجناية. إذا قطع يد عبده فغصبه رجل ومات منه ضمن قيمته أقطع، وإن قطع يده في يد الغاصب فمات منه بل غصب محجورا مثله فمات في يد ضمن. مدبر جنى عند غاصبه ثم عند سيده ضمن قيمته له ورجع بنصف قيمته على الغاصب ورفع الى الاول، ثم رجع به على الغاصب بعكسه لا يرجع به ثانيا، والقيم كالمدبر غير ان المولى يدفع العبد هنا وثم القيمه. مدبر جنى عند غاصبه فرد بغصبه فجنى فعل سيده قيمته له ورجع بقيمته على الغاصب ودفع نصفها الى الاول ورجع بذلك النصف على الغاصب. غصب صبيا حرا فمات في يده فجأة او بحما لم يضمن، وان مات بصاعقة او نهش حية فديته على عقلة الغاصب كصبي اوداع عمدا فقتله، وان اوداع طعاما فاكله لم يضمن. باب القسامة. حسبك نتوقف ان شاء الله، نستكمل المجلس الثالث بعد صلاة العشاء ان شاء الله.